وانت لازم انت هتعملي ايه؟ هنعمله بيت عصفور عشان عصفور؟ يعني. لا عصفورة يا حبيبتي. عصفورة. عصفورة بيت ويدلينا كل حاجة وبعد لما نخلصه احنا هنحطه في الجراج نهنجت وبعدين البرد هيجوا عشان يقعدوا هنا. طيب يلا افتحيها يلا. راعي الحبشة فبدأ يفكر ماذا يصنع، فترك الحبشة، ترك اليمن وذهب إلى الشام. ذهب إلى الشام ليستعين بقيصر. وبعدين لما احنا نخلصه التقى مع قيصر فقيصر عشان العصفورة يدخلوا جواها. والسبب في ذلك أن الأحباش يدخلوا جواها عايزين الفود بتاعهم. وقيصر على النصرانية لازم تجيب لهم اكل بتاعهم.